اهلا بيكم في حلقه جديده من روست يور ليتر بوكس او تقييمي لافضل افلام عندكم وانتوا خلاص عرفتوا الرولز. يلا بينا. ليتر بوكس ده اكونتات بتعملوا ريفيوز وفولو لبعض وبلا بلا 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 بلو. يلا نبتدي على طول. انتوا عارفين كل حاجه عن الابلكيشن ده، فيعني يلا بينا. ولو مش عارفين تستخدموا الابلكيشن لاي سبب، انا عامله فول جايد موجود على التيك توك. انا صورت الفيديو ده قبل كده لكن المايك قرر ان هو ما يسجلوش، فانا لو لقيتوني متعصبه شويه في الفيديو ده معلش سامحوني. اول اكونت معانا اكونت محمد ياسر، صديق المهرجانات واكتر حد انا وهو بنختلف في الاراء مع بعض. افضل 4 افلام عندك يا محمد: ريك ماسترز هارمونيز بتاع بيلاتار، 2046 لوان كاواي، سولاريس لتاركوفسكي، و ذا كرينز ار فلاينج، وكلوك ورك اورنج. احنا كلوك ورك اورنج اهو نتفق مع بعض، واحد من اكتر الافلام اللي انا بحبها. قريت الكتاب بتاعه، فيلم القضيه بتاعته لا تموت. الفيلم ده فيه مشهد بتاع العين والمكنه اللي في العين، ده من اكتر الحاجات اللي بخاف منها في حياتي بجد، بحبوش خالص المشهد ده. كنت طالعه في بودكاست على قناتي تانية ساميز ريفيوز اللي بالانجلش، كنت طالعه في بودكاست مع الاخين ويرنر، وكانوا بيسالوني ايه اكتر مشاهد بتخافي منها في حياتك وامباكتفul على التشايلد هود بتاعتك. قلت لهم المشهد ده. طيب سولاريس، انا في حقبه كده في حياتي، فتره كده في حياتي السولاريس ايرا، قريت الكتاب بتاعه، او استنوا، سمعت الاوديو بوك بتاعه وبعدين قريت الكتاب بتاعه عشان حسيت ان انا لا عايزه اكتر من القصه دي، حاسه ان انا ما استوعبتش القدر اللي انا عايزه استوعبه. وبعد كده اتفرجت على الفيلم بتاعه. فيلم سولاريس خطير، وتاركوفسكي هو اكتر واحد المفروض يخرج سولاريس. انا لما قريت الكتاب كميه التفاصيل واللي موجوده في العالم او البلانيت اللي هو سولاريس، والطبقات الفلسفيه والسياسيه والنفسيه، انا كنت وانا بقرا الكتاب ما كنتش عارفه الفيلم هيتناوله ازاي، كان اول مره اشوف الفيلم، فكان عندي حماس ان اشوف تاركوفسكي هيعرف يترانزليت الكلام ده على الشاشه ازاي. تاركوفسكي عامه من المخرجين صعبين شوية، بياخدوا وقت معاك، تأملين جدا، بيهتموا بالعالم جدا وبياخدوا وقتهم قوي. انا كنت شفت لتاركوفسكي ميرور وساكريفايس وايفنز تشايلد هود وستوكر. طبعا ستوكر ده ليه قصة. ستوكر انا فاكرة لما جيت اتفرج على فيلم ستوكر، الفيلم كان هدوء تام، شوية مشاهد كأنها طالعة من لوح وهدوء. هو من المخرجين اللي بيهتم بالاتموسفير والفايب بتاع الافلام بتاعته، وحتى الديالوج اللي ما بين الكاركترز مع بعض تحس ان هو فلسفي جدا ومحتاج كلام، بيتكلموا باشعار مع بعض. تجربه فعلا فريده من نوعها واحساس معين، بس هو انت المفروض تبقى في مود معين انك انت تتفرج على افلامه، تديلها وقت وتبقى كده عندك مزاج كده وعامل كوبايه شاي كده ومستعد ان حد كده يلقنك كده شويه دروس حياتيه. 2046 من اكتر الافلام اللي بحبها. وان كار واي واحد من افضل المخرجين اللي انا بحبهم في حياتي. ان ذا مود فور لاف واحد من افضل الافلام اللي انا شفتها ولسه شايفاه قريب في سينما زاويه، من ضمن فعاليات الكارت بلانش بتاع هند صبري، وكنت عامله نقاش بعده واستوقفني بعض الكلام اللي هي قالته، زي ان في بعض المشاهد السلو موشن لحوريه في ابراهيم الابيض inspired من in the mood for love. دي كان بالنسبة لي معلومات لطيفة جدا. 2046 يعتبر لوز سيكول او مش سيكول كده مباشر ل in the mood for love، هو اسم الأوضة اللي كانت موجودة في in the mood for love، مع ممكن ناس تتشاجر نحو هل هذا هو نفس المين كاركتر ولا لأ، ومع تشانكينج اكسبرس يعملوا كده تريلوجي معينة في عالم معين. لحد دلوقتي احنا تمام يا محمد. The Cranes Are Flying انا عارفة يا محمد ان انت قلت لي اتفرج عليه وان انت recommended ليا كذا مرة، ولكن انا لسه ما شفتوش، حطيته في الواتش ليست وان شاء الله هشوفه قريب. اخر 4 افلام اتفرجت عليها: The Pied Piper، The Wizard of Oz، Rick Masters Harmony، و It's Such a Beautiful Day. طيب نبتدي ب It's Such a Beautiful Day. فيلم ديب كات جدا، انا بحب الفيلم ده قوي وبحب المخرج ده والانيميتر ده، وعمل شوية افلام من 6 سنين مثلا، اللي هو دون هارتسفيلد. عمل ايه بقى يا سي وورلد اوف تومورو، وورلد اوف تومورو 2، واتس ساتش ا بيوتيفول داي. الانيميشن يا جماعه والقصه يا جماعه في فيلم عباره عن ستيك مان، اللي هم الناس عامله اللي هي ستيكات كده، وازاي بيعيشك في العالم ده. واحد من اكتر الافلام اللي انت هتحس ان انت قلبك بيتكسر فيها. اي حد عنده ده، في افلام قصيره، اي حد عنده شويه وقت اتفرجوا على الافلام دي يا جماعه، فعلا مميزه. اي حد يقولك انا مش عارف اعمل فيلم، هو بيوسع مداركك كمشاهد، ايه اللي تقدر انت تعمله في فيلم. المخرج ده عبقري والكرييتور ده عامه عبقري. حاسه ان انا مبسوطه قوي ان انت اتكلمت عليه، لدرجه ان انا غالبا هتفرج على الفيلم ده اول ما اقفل الفيديو. ويزرد اوف اوز انت مديله 3. انا بصراحه انا بحب ويزرد اوف اوز جدا. انا كل كام سنه لازم يتصادف ان انا يا اما بشوفه تاني يا اما بشوف حاجه عن ويزرد اوف اوز. شفته من وانا صغيره جدا، بحب القصه من وانا صغيره جدا، وعندي كده ثيري ان
كل الكرييتيف ايدياز اللي موجودة في الدنيا ليها علاقة بالافلام وصناعة الافلام بشكل او باخر متأثرة بويزرد اوف اوز، اللي هما الفانتسيز الكبيرة العوالم. ومعرفش انت شايفه عشان تأثرا بوفاة ديفيد لينش ولا لأ، ولكن انا بحب ويزرد اوف اوز جدا. ريك ماسترز هارموني، بيلاتار. جماعة انتوا عارفين ان انا شفت بيلاتار ومتصورة معاه صورة؟ كان موجود من ضمن فعاليات مهرجان القاهرة، وكان بيتعرض له ذا تونينج هورس وريك مايسترز هارمونيز، وكان فيلم كمان بس مش فاكره ايه، مش ساتن تانجو، وهنجيله الفيلم ده بس مش ده اللي كان بيتعرض له، دامنيشن اعتقد، مش فاكره قوي. المهم طيب، ساتن تانجو هو اول تجربه حبيت اخدها لبيلاتار. اللي ما يعرفش الفيلم ده، الفيلم ده 432 دقيقه، عمر بني ادم، ده عمر بني ادم. لما عرفت طول الفيلم ده كان عندي فضول، ايه يا اسطى، ايه اللي ممكن يتحكي في الفتره دي كلها؟ وبالنسبه لي الفيلم ده تحس ان الكاميرا شغاله ريل تايم، يعني هو مش مؤمن بالمونتاج بالكاتنج، لا ده في مشهد ليه تو كاركترز كده بيمشوا، لا، انت رحت شفت ورك اوت بتاع بني ادمين. لو مثلا هم ورك دوت 45 دقيقه، انت شايف ال 45 دقيقه وهم بيتفرجوا وبيتكلموا على لا شيء، وبيتكلموا فين وفين. كانت تجربه صعبه وخدت فتره عمال ما اخلص الفيلم، ولكن فهمت بعد ما خلصته ان فاهمه هو جاي منين، فاهمه الفلسفه بتاعته، عجبني. لما بفتكر دلوقتي بحس ان والله فيلم حلو، ولكن تجربه لن اكررها في حياتي. ريك مايسترز هارمونيز من الافلام اللي انا بحبها البيلاتار، لان هو اقصر من تاني بكتير، مش قوي يعني اكيد اقصر من تاني بكتير، بس هو مش فيلم قصير، هو ساعتين وشويه. بيلاتار من الناس اللي بتهتم قوي بالاتموسفير، بالعالم. الفيلم ده فيه بعض السيكونسز جماليه، والمشاهد اللي موجوده فيه تدرس، وليه ساوند تراك كده معين، اوركسترا كده بطريقه معينه، كل ما بفتكرها بحس ان لا انا يعني اتشلت كده واتحطيت تاني في اللحظه اللي انا بتفرج عليها الفيلم ده لاول مره. ايه تاني اتفرجت عليه يا محمد اخر حاجه؟ ذا بايت بايبر انا ما شفتوش، او ذا بيت بايبر انا ما شفتوش. محمد من الناس اللي مفيش فيلم على كوكب الارض ما شافوش، ولكن دائما بنختلف. انا ما اعرفش ليه ما اختلفناش المره دي، ولكن احنا دائما بنختلف. اللي بعده ستورمي اندرسكور 2007. اوكي يا سيف، افضل 4 افلام عندك: جيرل انتربتد، ديد بويت سوسايتي، ذا فيرجن سويسايد، وباراسايت. نبتدي باراسايت، واحد من اكتر الافلام اللي انا بحبها، تجربه فريده من نوعها. بونج جونج هو من المخرجين اللي انا بحبهم جدا، وما بحبش اتكلم على اوكجا لان ما بعتبروش ليه علاقه ببونج جونج هو. مخرج دارس السينما بالظبط، ما بيهملش الاخراج على حساب القصه، ولا القصه على حساب الاخراج، ولا الاستاتيك على الكواليتي، ولا الكوانتيتي، ولا مش هو بيعمل كل حاجه بالقدر المظبوط. فيلم باراسايت لما شفته في السينما، انا شفته في السينما 3 مرات. لما شفته في السينما في لحظه معينه، مونتاج معين، كل الناس اللي موجوده في السينما قررت مع بعض كده بدون ما نتكلم مع بعض ان احنا هنسقف في نص الفيلم. اي فيلم تاني كنا كلنا اتشتمنا، ولكن كلنا جالنا الاحساس ان احنا عايزين نقف احتراما لهذا الرجل ونسقف على المونتاج اللي هو عمله في باراسايت. فيلم ماذر، ذا هوست، ميموريز اوف ا ميردر، باركينج دوجز نيفر بايت، بس الثلاثه الاولانيين اكتر من احسن الافلام اللي اتعملت في السينما. فعلا مخرج مميز جدا جدا جدا، ومتحمسه جدا لفيلمه الجديد ميكي 17. مش عارفه ممكن اتوقع ايه، لان هو لما بيشتغل مع انتاج امريكاني او بالانجلش عامه بيطلع اسوأ ما عنده. اوكجا ده فيلم 0/10، بكرهه، فيلم يعني متخلف بجد، فيلم تافه. وكنت حاسه ان المشكله مش في الممثلين ولا في المخرج ولا في الانتاج، المشكله في الحاجز اللغوي، اللانجوج بارير ما بين المخرج اللي ما بيتكلمش انجليزي وما بيفهمش انجليزي على الممثلين اللي ما بيتكلموش غير انجليزي، فما كانش فيه تواصل. ففي كلمات كتير قوي وقعت في الترجمه اللي رايحه يمين وشمال، فهم ما عرفوش يتواصلوا مع بعض. لان الفيلم كان فيه كاست مميز، كان فيه جيك جيلنهال، وكان طالع كاركتر سيء. Dead Poet Society اتكلمنا عليه 50,000 مرة، فيلم مهم، فاهمة هو جاي منين، لازم فترة في حياتك يبقى ده من أفضل الأفلام اللي عندك، خلاص. Girl Interrupted واحد من الأفلام الأندر اعتقد ده تاني مرة يظهر لي في السلسلة هنا. فيلم مميز جدا، عجبني قوي لدرجة ان انا قريت الكتاب بتاعه بعد ما شفت الفيلم، والكتاب just as good. فيلم كده كل ما اتفرج عليه بيرجعني تاني لمود معين وحب فن كده بيشحنني. جيمس مانجولد المخرج بتاعه مخرج غريب شوية، لان هو بيخرج حاجات من اليمين للشمال لفوق لتحت، تحس كده ما عندوش باترن معينة او مجموعة افكار معينة بيحب يتكلم عنها. فهو عمل جيرل انتربتد، وعمل لوجن، وعمل وولفرين، فورد فيرسس فيراري، عمل واحد من انديانا جونز، عامل فيلم بوب ديلن اللي هو كومبليت انون، لسه شفتوش. انا مش عارفه انا هنزل الفيديو ده امتى، بس لحد دلوقتي لسه شفتش البوب ديلن موفي.
مش متحمسة خالص، لأن أنا باحب بوب ديلن جدًا، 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 وبالنسبة لي هو أكتر بني آدم بيعرف يعبّر بالكلام اتخلق على الكوكب ده كلّه. ومش باحب تيموثي شالامي أوي، مش متفائلة خير بالbiography دي وشايفاه unnecessary وعايز يعمل شوية فلوس، وبوب ديلن أصلًا عايش، لمّا أشوفه باقول رأيي بقى ساعتها. وهو اللي عامل walk the line، فعنده كده شوية حاجات غريبة مع بعض. وThe Virgin Suicides، أنا كنت قُلت لكم قبل كده إن أنا مش من هواة صوفيا كوبلا in general، مش من المخرجين اللي أنا باحبهم، باحسّها مصطنعة أوي pretentious. بتختار دايمًا الجماليات والvibe والaesthetic بتاع الفيلم على أي حاجة تانية، فبيطلع الشخصيات ضعيفة والقصة ضعيفة، ولكن الفيلم شكله حلو، وأنا ما باحبش النوع ده من المخرجين. عندي مشكلة برضه مع مثلًا لوكا جوادينينو، هُم مش شبه بعض، بس عنده فكرة إن هو بيحافظ على الجماليات الأوي، أوي، أوي، لدرجة إن أنا وهو في حتت كده مش بنلاقي بعض فيها. ده نفس اللي أنا باحسه مع صوفيا كابلا، باحس إن أنا فاهمة هي جاية منين، حاسة إن هي عندها إنتاج حلو أوي وبتعرف إنها تخرج كويس، ولكن مش من الناس اللي أنا باحبها ولا بابقى excited لما هي تنزل فيلم حلو، مع إن هي عندها شوية أفلام حلوة. غير The Virgin Suicides عندها Lost in Translation، ماري أنطوانيت، وكنت شفت لها The Beguiled وكان فيلم سيء سيء سيء. شفت لها بيرسيلا وما عجبنيش. شفت لها On the Rocks وفيلم يعني تراش. وحتى الأفلام الكويسة ليها بالنسبة لي 7/10، يعني مش من المخرجين اللي أنا بحبهم خالص. آخر 4 أفلام اتفرجت عليهم Old Boy واديته 3. Old Boy ده مدرسة، ده يعني من الأفلام اللي أنت لو بتحب السينما لازم تتفرج عليها. أنا باحبه جدًا، أنا مدّية له 5/5، واحد من أكتر الأفلام اللي هي تجربة أنت مش هتبقى نفس البني آدم اللي عليه بعد ما تتفرج عليه. فيلم تقيل جدًا وممتع جدًا، في مشاهد كتيرة جدًا دموية وفي عنف كتير أوي. الممثل بتاع Old Boy واحد من أحسن الممثلين اللي اتخلقوا في التاريخ. وشُفت The Virgin Suicides والآباء الصغار، ما أعرفش ده إيه، بس هو عجبك، كاتب عليه pure nostalgia. وبالو ألتو بتاع جيا كوبولا، ما اعرفش انت بتتفرج عليه استعدادا لفيلمها الجديد The Last Show Girl ولا جه بالصدفة، بس انا برضو مش بحب جيا قوي. شفت لها مين ستريم وما عجبنيش نهائيا. انا عارفه ان في ناس كتيره قوي بتحب الفيلم ده وعنده كالت فولوينج، بس ده فيلم سيء، ده فيلم 0/10. بس كده. اللي بعده مو ذا كرييتر. احسن 4 افلام عندك يا مو: كيل بيل، وبلاش، ايز without a فيس، وفرانسيس ها. تعالى نتكلم على اللي احنا اتكلمنا عليه اوريدي عشان نطلعه كده بره. كيل بيل، انا بحب كيل بيل جدا، بالنسبه لي افضل فيلم لكوينتين تارانتينو، فيلم اندر ريتد لمخرج مش اندر ريتد خالص. وبلاش واحد من اكتر الافلام اللي بحبها، مهما الناس اشتكت ان ديمين شيزال لا مخرج مش يعني يجي منه ساعات ومش ساعات، ويقول لك فيلم فيرست مان مش حلو قوي ولا بابلون مش حلو قوي، نهائيا انا ديمين شيزال واحد من احسن المخرجين اللي انا بحبهم. ويبلاش 10/10، لا لا لاند 10/10، فيرست مان 8/10، وبابلون 8.5 9 على حسب انا صاحيه في المود ايه المره دي. فرانسيس ها. تعالوا بقى ايه نقف هنا نتكلم شويه على نوا بومباك. انا نوا بومباك من المخرجين اللي انا بعشقهم. طريقة سرده، الشخصيات المركبة، العلاقات اللي ما بين الشخصيات المركبة، طريقة كتابته، طريقة إخراجه، طريقة استعماله للممثلين، هو بيعمل كل حاجة صح. الراجل ده في عالم موازي كان ممكن يبقى نوفلست. أمارج ستوري واحد من أكتر الأفلام اللي أنا بحبها، وفيلم بيتكلم عن الطلاق بمنظور مختلف تماما. مش بيحكي الطلاق كأنه تراجيك ستوري أو قصة حزينة بتحصل قدامك عن علاقة حب بتنتهي، على قد ما هو بيقولك إن العلاقة يعني مع كل حاجة بتنتهي حاجة جديدة بتبتدي، وان كل واحد بياخد القدر المعين من الحب اللي يستاهله حتى لو مش من بني ادم اللي هو عايز ياخد منه الحب ده. فيلم بحبه جدا، التمثيل فيه. ادم درايفر هو واحد من الممثلين المفضلين عندي، والراجل ده يعني بجد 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 هو خلق ليمثل. سكارليت جوهانسون كانت عودة ليها من بعد ما هي كانت منغمسة في مارفل، بس التمثيل في الفيلم ده، السيناريو، هو بيحب السيناريو جدا، بالنسبة له الديالوج وتصاعد الاحداث والسرد بتاعه والريتم بتاع ازاي السرد ده هيتقال، دي الحتة نوا بومباك، هو دي الحتة اللي هو بيتميز فيها. ده كان موجود برضو في The Mirror Stories، فيلم دراما عائلية بحتة، الأبطال بتوعها 2 بتوع كوميديا، آدم ساندلر وبن ستيلر، اختيارات غريبة جدا. فيلم درامي بحت مفهوش نكتة واحدة عن التفكك الأسري وعن علاقات تاني لايرد ومركبة بين أفراد عائلة. الفيلم اللي حاول يعمل الموضوع ده قريب كان His Three Daughters. طبعا فرق كبير جدا من مخرج بيعرف يكتب وبيعرف ينتج ويخرج بطريقة اللي نوا بومباك بيعرف ان هو يستخدم فيها كل الكلمات دي. اي حد عنده شك ان ادم ساندلر is not a good actor او ممثل مش كويس قوي، Uncut Gems، The Marriage Stories، Punch Drunk Love، ادم ساندلر
افضل اداء ممكن تشوفوه لادم ساندلر، واي حد عنده شك في الرينج بتاعه كممثل يتفرج على الثلاث افلام دي. فيلم وايت نويز كان وايلد كارد لنوا بامباك، لانه مش شبه الحاجات اللي هو بيعملها عامه. فيلم فيه اسقاطات وتجريدي شويه او ابستراكت، مش شبه الافلام اللي هو بيعملها. بطوله مراته جريتا جيربيج اللي هو ساعات بيستخدمها كممثله في الافلام بتاعته، وهو كتب معاها فيلم باربي، ولكن جريتا اضعف شويه من نوا بامباك، اضعف كتير يعني، ولكن هي برضو مخرجه كويسه وكاتبه شاطره وممثله شاطره. المهم نرجع لمرجعنا فرانسيس ها. اول فيلم اشوفه لنوا بامباك شفته في سن صغير جدا، ما كنت فاهمه المعضله بس مش قوي. هو فيلم لو انا هعمل شنطه افلام كده، وانت بتعبر الكوبري اللي ما بين ان انت طفل وان انت كبرت، الكوبري اللي هو بعد الجامعه كده، بتبدأ ان انت تنزل ساحة العمل وساحة العلاقات وساحة الحياة عامة، بتمر بكل حاجة لأول مرة، بتمر بالصداقات لأول مرة، بعلاقات لأول مرة، حتى علاقات ما بينك وما بين مدير، ما بينك وما بين أصدقاء طفولة، وما يأتي مع ذلك من تشتت بقى، تشتت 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 في أول حياتك العملية والكبارية، الحياة اللي هي بتاعت الأدلت لايف. لو هعمل لكم شنطة فيها أفلام بتتكلم على ده وبتدرسه قوي، هو فرانسيس هاو هيبقى واحد من الأفلام اللي أنا هحطها. بيتكلم عن الأحلام وعن طموحات بتتكسر وصداقات بتتكسر وعلاقات بتتكسر، والتشتت والخوف اللي بيجيلك وانت مش عارف انت مين، ومفروض تبقى عارف انت مين، وبتشوف ناس عارفة هي مين وهما في نفس السن بتاعك، فانت حاسس ان انت لا انت بعيد قوي. فترة بتبقى صعبة جدا، وفي نفس الوقت صعب ان فيلم يقولها صح، لان على قد ما احنا كلنا كبني ادمين بنعمل كده collective experience، بنمر بحاجات كلنا شبه بعض ومشاعر شبه بعض، على قد ما اختلاف الثقافات والاقتصاديات والاجتماعيات اللي موجودة في البلاد بتعمل كده بعض الحواجز، انك انت في ناس ما بتعرفش انت تريليت معاهم قوي، لكن الفيلم ده بيجتاز الحواجز دي. Eyes Without a Face واحد من الافلام اللي كل سنة بيظهر في حياتي فاقول يا لهوي هو انا لسه ما شفتش الفيلم ده، بس كده خلاص هو ده اللي انا بقوله، ما بفكرش في الموضوع تاني، وبيعدي سنة فارجع افتكر تاني وهكذا. فاهلا بيكم في الموعد الرسمي السنوي اللي ايه ده يا لهوي انا لسه ما شفتش Eyes Without a Face، وباي باي من الموعد السنوي، وعمرنا ما هنتكلم عن الفيلم ده تاني غير السنه الجايه بقى ان شاء الله، ايه لما اتفاجئ تاني ان انا مش شفتوش الفيلم ده. البوستر بتاعه انا عارفه كميه مشاهد في الفيلم ده واعرف عنه كميه معلومات، بس ما شفتوش فمش هقدر اتكلم عليه، بس انا حطيته في الواتش ليست لعل وعسى يعني يكون دي خطوه للامام. اخر 4 افلام اتفرجت عليهم انورا، نوسفراتو، تيتا، و ايه الفيلم ده سنو دروب، نزل السنه اللي فاتت بس انا مش عارفه ده ايه، اول مره اسمع عنه، لا مش عارفه ده ايه. بس انت بتديله 2 يعني، وانا كده كده ما كنتش هحطه في الواتش ليست عشان مش شكله مهم قوي. تيتا اعتقد ده كان فيلم قصير في مهرجان القاهره ان ما كنتش مخطئه. اه فعلا بس انا مشفتوش، بس هو على فكره بقى في كذا حد قال لي في مهرجان القاهره ان هو عجبهم الفيلم ده. نصفراتو 4.5 يستاهل 4.5. انا لما قلت رأيي على نصفراتو في التيك توك، ايه يا جماعة انتوا ازاي مش عاجبكم نصفراتو؟ نصفراتو ده لوح فنية. روبرت ايجرز واحد من المخرجين اللي خلاص كده هو واحد من العظماء في سن صغير قوي، وفيلموجرافي تكاد تكون صغيرة قوي. انا كل افلام الراجل ده 10/10. ذا ويتش واحد من احسن الافلام اللي اتعملت في انا بالنسبة لي ذا ويتش ذا بيرفكت هورر موفي. لو حد عايز بيرفكت هورر موفي، فيلم ما بيخرش المية، قصة، تمثيل، إخراج، سيناريو، سرد أحداث، تصاعد أحداث، حبكة، هو ده ذا ويتش. أفضل فيلم رعب اتعمل في التاريخ، أنا بقول لكم اهو خدوها مني، ما تنسوش تتفرجوا عليه وتيجي تقولوا لي لا الكلام ده غلط. ذا لايت هاوس تاني احسن فيلم اتعمل في التاريخ هورر، هو يعتبر سايكولوجيكال مش هورر زي التاني، هو التاني الاتنين يعتبروا سايكولوجيكال هوررز يعني. انا شفت ذا لايت هاوس في الكايرو اوبرا هاوس في عرض وحيد ليه في مصر كلها. تخيلوا كده كايرو اوبرا هاوس وانتوا لابسين بدل كده ورايحين تتفرجوا على روبرت باتنسون وويليام ديفو في فيلم روبرت ايجرز، عايزين ايه تاني من الدنيا يعني؟ هو الواحد خلاص كده وصل. انا بعشق ذا لايت هاوس. ذا نورث مان انا عارفه ان في بعض الناس بتقول ان ده الدروب بتاعه، ولكن انا بحب ذا نورث مان جدا. انيا تيلر جوي كانت ادائها ممتاز. سكارز جارد بقى هو تحول من انسان الى حيوان في الفيلم ده، هو تحول الى وحش، تحول الى كائن. الراجل ده كان مرعب في الفيلم ده. فيلم بيتكلم عن الفايكنجز وهو حوله لواحد من الفايكنجز. وطالما كده بنتكلم على سكارز جارد، تعالوا كده نتكلم شويه على عائله سكارز جارد، لان انا بالنسبه لي احب اقول لهم شكرا لكل اللي انتوا قدمتوه للسينما وللتلفزيون، لان عائله سكارز جارد من العائلات التي يعني
ايا كان مين بيعمل ايه في العيله دي، فهو بياخد خطوه الى الامام وخطوه صحيحه. ابوهم والعيال كلهم. الكاركتر بتاع الكسندر سكارسجارد في سكسيشن اللي هو مسلسل كان من احسن الكاركترز اللي ظهرت في اخر كام سيزون، اخر سيزون اعتقد. بس انا ممكن اقعد اتكلم عن العيله دي كتير جدا، او نعملها بريك داون لو عايزين، لان انا بحبهم قوي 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 يعني، بالذات باباهم طبعا وميلانكوليا. وطلع مع لارس فون ترير كتير، ولكن لارس فون ترير من المخرجين اللي هو ايه شائك شويه وبيعمل مشاكل لما بتكلم عليه. الفيلم اللي بعده اللي انت شفته انورا واديته 3، اكونت تحفه. ثانك يو يا مو. اخر اكونت معانا هشام، كاتبها اتش شرطة اي شرطة اس شرطة اتش شرطة اي شرطة ام شرطة. طبعا ده يعني اسوأ حاجة ممكن تعملها لي، لان انا اقعد اعمل الكلام ده. بس ماشي، يلا بينا يلا بينا هشام. اوكي يا هشام، احسن 4 افلام عندك 7 وفايت كلاب The Godfather و One Flew Over the Cuckoo's Nest. في جوجل what are the best 4 movies اتعملوا في التاريخ. هما يعني ما عنديش كتير اقوله، لان هما فعلا من احسن 4 افلام اتعملوا في التاريخ. فايت كلاب اتكلمنا عليه يا الله. فايت كلاب وانترستيلر وفانتاستيك مستر فوكس. وايه تاني بتحط؟ ديد بوت سوسايتي، جود ويل هانتنج، كل حلقة. ف فايت كلاب اكيد. ماشي. ذا جاد فاذر. ذا جاد فاذر ما فيش حاجه اقدر اقولها يعني، اكيد يعني انا فعلا مش عارفه اقول ايه يعني، ده فعلا من احسن افلام اتعملت في التاريخ يعني. 7، انتوا عارفين ان 7 هيتعرض الشهر ده؟ انا ما اعرفش الحلقه دي هتنزل امتى، غالبا هتنزل حبه حلوين من دلوقتي، بس هو يوم 30 يناير هيتعرض 7 في فوكس، ومش عارفه فين تاني. بس هروح اشوفه يعني، فمتحمسه قوي. شفت 7 وانا صغيره، وكان بالنسبه لي فيلم رعب. كل ذكرياتي عن الفيلم ده ان انا بشوف فيلم رعب، انا مش فاهمه اي حاجه، كنت طفله صغيره مش فاهمه فيه ايه يا جدعان، ايه كميه الاسئله اللي ملاش اجابات دي. وهو ده الفيلم اللي بدأ سلسلتي في حب ديفيد فينشر كمخرج. شفت له بقى بعدها جان جيرل، وقريت جان جيرل بتاعت جيليان فلين، وطبعا شفت له بقى ساعتها ذا سوشيال نتورك وجيرل وذ دراجون تاتو وبنجمن باتن وزودياك ايه تاني كنت شفت له؟ ايه تاني شفت له؟ بانيك روم. تصدقوا؟ لا تصدقوا بقى ان بانيك روم كنت شفته قبل 7. ولكن انا ما كنتش اعرف ان ده بتاع ديفيد فينشر، لان شفته بقى وانا بتاع 11 سنة على ام بي سي 2، فما كنتش لسه عندي ماذا يحدث في الكوكب. ما بحبش مانك قوي، مش من الناس اللي بتحب مانك. فاهمة عبقريته، فاهمة التصوير ازاي عبقري، فاهمة خد منه مجهود قد ايه. ما استمتعتش قوي وانا بتفرج عليه، يعني من اقل افلام ديفيد فينشر بالنسبه لي. انا فاتحه افلام قدامي، فعشان كده بكلمكم كانكم معايا كده على الخط. وشفت ذا كيلر السنه اللي فاتت، كان من الافلام اللي عجبتني. كنت حاسه ان هو الناس ما فهمتوش قوي، الناس كانت شايفه ان هو قصه ضعيفه وكده، ولكن انا كنت حاسه ان هو بيعمل اسقاط على نفسه، وان هو المين كاركتر، وهو بيعمل نكته مع نفسه عن نفسه. يعني كنت عامله له ريفيو طويل يعني على قناتي التانية سايمز ريفيوز. وان فلو اوفر ذا كوكوز نست طبعا من احسن الافلام اللي اتعملت في التاريخ، وبحب المخرج ده فورمان. هو اللي كان عامل اماديوس، وهو اللي عامل مان اون ذا مون. الفيلم ده اندر ريتد على فكره. في كده فتره جاك نيكلسون كان افضل ممثل على كوكب الارض، وعمل سلسله من افضل الافلام اللي اتعملت على كوكب الارض، وده واحد منهم. اخر 4 افلام اتفرجت عليهم يا هشام: عمارة يعقوبيان، عايز اشوف الفيلم ده قوي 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 قوي، هشوفه ان شاء الله قريب. مان اون فاير وسناتش، ياه انا بحب الفيلم ده قوي واندر ريتد جدا. وذا وايلد روبوت اديته 4.5. ذا وايلد روبوت فيلم عجبني جدا، واحد من اكتر الافلام اللي عجبتني في سنة 2024. فيلم انيميشن مميز، لو مشفتوش لحد دلوقتي اتفرجوا عليه. سناتش، ارجح الفيلم ده جدا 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 واريكومندد. الفيلم ده يستاهل وقتكم. لو ما شفتوش حاجه لجاي ريتشي، فهو واحد من الناس اللي بتعرف تعمل فيلم كانك يعني راكب موتوسيكل على طريق سريع وفي سانست. بجد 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 مخرج مميز وممتع. هو اللي كان عامل لوك ستوك اند تو سموكن بارلز، شيرلوك هولمز، ويعتبر بالنسبه لي سناتش هو افضل فيلم هو عمله. مان اون فاير، بصراحة أنا شفت الفيلم ده وأنا صغيرة، مش فاكرة تفاصيله خالص يعني، فاكرة كده كام مشهد بس، يعني مش فاكرة ان هو علق معايا خالص. أنا حتى عمالة أشوف المخرج بتاعه توني سكوت، بطولة داكوتا ودنزل واشنطن. يعني ما فيش حاجة علقت بالنسبة لي عن الفيلم ده. أنا كنت فاكرة ان الفيلم ده كده شبه أفلام دنزل واشنطن وليام نيسون في الفترة دي، اللي هو راجل بينقذ الكوكب والكلام ده. آم، بس يعني انت كاتب ايه عليه؟ انت بتديله 2.5 بس كده.
اي حد ما طلعش في الحلقه دي لا تقلق يا صديقي، هتطلع في حلقه من الحلقات. اي حد عايز يطلع في السلسله يكتب لي اليوزر نيم بتاعه هنا، او على التيك توك، او على الانستجرام، او على التويتر، او على الفيسبوك، ايا كان فين هيوصل لي وهكتبه، وما تقلقش. لو عجبكم الفيديو لحد دلوقتي متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وتفولو مي اون تيك توك وانستجرام ولتر بوكس ويوتيوب وسبسكرايب، والناس تعمل تويتر وفيسبوك قلت بس كده كفايه كده جدا، كفايه قوي عليا. شكرا جدا. خدوا كده جوله في القناه، انا بحب استكشف السينما المصريه لاول مره، عامله ريفيوهات طويله جدا، الحريف والكيت كات، وخلي بالك من زوزو، وكشف المستور، البريء، والبيضه والحجر، وحاجات تانية كتير. وبس كده، اشوفكم في فيديو جديد. باي باي.